هاو التيلي اللي طاح عليا، هذا التيلي اللي طاح عليا، هاو صبعي حاشاكم، هو مازال يوجع فيا وما نجمش نمشي، ما نجمش نعفس اصلا عليها. ها هذا التيلي اللي طاح عليا، سبحان الله، طاح على مع صبعي، هذا طاحش عليا، هاي كانت منفوخة خلاو، كانوا صبعية منفوخين. عملوا لي في السبيطار كيما طاح عليا وليت نعيط بالصوت اللي فيا. الجيران هنا واحد ما جاني، عيط لي pompiers تاع سيدي عمار، الحق جاوني، نوجه لهم تحية، جاوني في دقيقة مساك، هم اللي جاوني الباب تاعي وهبطوني، امشي امشي يا امشي، وداوني للسبيطار تاع الحجار. وكاين شي تعليقات تاع ناس ربي يهديهم، قال لك هي قاعدة تمثل وهي قاعدة تدير وهي قاعدة تدير. ها والله ما بكيتلكش وما شكيتلكش، مانيش ني عجباتك ما تدخليش عندي ببساطة، ما غضتكش يعني. ها حياة ما لقيتيش تتعلقي لي حتى تعليق سلبي، ما كيش انتي لي في بلاصتي وما كيش انتي لي عايشه حالتي وما عبالكش واش كاين، سمعتي يا ما عبالكش واش كاين عندي واش بيا واش وصلني الحالة دي، ما لقيتيش تتبعيني ببساطة، نشكي ونبكي خير ما نمشي نشرب، هذا هي سبحان الله. مانيشني عجبتك ما تدخليش عندي ببساطة، والله العظيم حففت شعري فيه لمان 3 سنين وهو يستغل فيا، ولدت طفل وحدي يامن نربي فيه وحدي، يامن نربي فيه وحدي انا، بسبته وتشوهت سمعتي. كون جا ولد حلال، كون جا ولد حلال اولمني بيا بالطفل وتحمل مسؤولية تاع ولده وعاوني في الطفل، كون جا راجل عاوني في الطفل، كون جاو عموم وعباد راكم عاونتوني في الطفل، ما خفتوش الدنيا ذي فيها موت، الانسان يتحاسب على افعاله. انا الحمد لله حتى وبالنسبة لواحد العباد ابني مجهول النسب وكيشغل على التخمام تاعكم باللي هو ولد زينة، ماهوش ولد زينة، بويو باين شكون، صح بويو طحان، شفتوا ريحه الرجله ما تسعاش فيه الانسان هذا، ريحه الرجله، ريحه المسؤولية، ديك المسؤولية تاع ولدي ونحبو ويسندوا ليه على نحي في شعري، على الوالدين اللي طيشوني، على بابا اللي حاوزني وطيشني للذيابه اخويا، على 5 سنين في الزنق، على ولدي ساجد لي مريض.